فاهم خويا، نسيت ما قلتش ليك. قطو هذا باروك. باروك واش؟ باروك سيكو سيكو. اش فيه سيكو سيكو؟ ايه صار في بالكش انت ولدي، ماني بعته. ماشي على زول تغدرني، نعطي ديك الامانة وانت تغدرني بالنار. سي الفاهم، هذه ما تسماش غدر، هذه تتسمى كي تلقى فيلا لصاحبك اعطيه وما تروفش. واش يا اخي نغرد؟ واش نغرد؟ والله العظيم على زول هالم، تو تشوف تصرفيك نصرف قالك ناي. واش سي الفاهم؟ يا اخي انت ما قلتش ليا الطير الحر اذا تشد ما يفرفتش؟ انت مش خليك تفرفت، والله ما خليك تبربش اصلا. مسالفه مردودة سي الفاهم. ايه تعملت معاك الباهي كي خليت ليك المظلة والبرايات والبردعه. يا سيدي توا وحيني تاعب، خلينا نمشي نرقد. اسمع الفاهم، رد بالك تكثر منه ياسر القط وذا، راه مش باهي ليك، سكر وغش راه ممكن ياسر يطرشق لك عرق. وذي خوي افليساتك حر مالك باش ما تقولش وقلبني، هاي حتى التسمسيره ما خديتش عليك. هاي تصبر على خير. والله حلزونا هانم، كان المقاسة ذي ما نرجعها لكش كلها الغار كشعان، لا ما نستماش الفهم.